اتفقنا عليها شغلانه فقريه، قلت لهم لا 5 سنين مش عايزه تخلص، انا مش عارف هنعمل ايه. يا توش خلينا نروح المعلم عم نشوف خلص البتاع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. خلصت التنام يا معلم؟ ها؟ خلصت التنام بتاع اخوي يا باشا هو مين اللي بيتكلم في الكوره؟ اهو اخوي. ايوه يا باشا ان شاء الله قربت تخلص اهي. قرب التغليق 5 سنين بتقول ادينا له 5 قرب سنين. ايه؟ ادينا 5 سنين يا عم عاوز اتجوز. 5 سنين؟ ايوه. اديني سنه ونص تاني ان شاء الله خلص لك. ايه فاضي شال الحته دي؟ سنة ونص عشان الفرح بعد 3 ايام. كم؟ الفرح بعد 3 طب ايام. اديني شهر ونص. يا عم انت ابوه. امال عايز ايه؟ بقول لك الفرح بعد 3 ايام. عايز اشيل تاني. اديله خليه جوه، هو ده العريس. ايش رايك في الرشه دي؟ امشوا بقى امشوا من هنا. بعد سنه ونص تعالى لي. بالله عليك اعملها حلو. ايه؟ اعملها حلو. لا ما تقلقش خدنا قول. خدنا قول انت عايز إيه؟ انت اللي هتتجوز. ايوه. انت العريس. ايوه. طب شوف لي اي حاجه تحت الحساب. خد يا